إذا بكرة أمن الأصوات الكافية لانتخاب سليمان فرنجية، وكان وجودكم بالمجلس بأمن النصاب، هل رح تحضروا الجلسة؟ نعم. لا، انت عم بتقلي انه انا بدي نقي الديمقراطية، عم ترجع تطلب مني اعمل ديمقراطية انتقائية، يما بدي حامي عن الديمقراطية. ديمقراطية شو معناتها؟ معناتها بنكون موجودين حسب الدستور، واللي بينجح بينجح. انت ما فيك تقلي بدي نقي امتين انا بدي فوت اعمل ديمقراطية. ديمقراطية موجودة ومجبورين نحترمها، مش بنعطل البلد، فراغ بيقتل. نحن مش تبع فراغ، نحن بنواجه بوجودنا بقلب المجلس. ما فينا ننقي قبل ما نفوت، ما فينا، ما فينا نعمل هيك. ما بعتذر.